Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Don't you give up, nah. مرحبا. اليوم رح نكمل حكي عن القصة وأنا جيت أشارك جنى. اليوم رح نكمل حكي عن القصة وأنا جيت عشان أقدم لها الدعم لأنها ركيكة لغويا تعرفوا، وضفتي دايما هي اللي بتثري الحوار وهيك. أكيد. ما رح أقول لك إنه في حرباي. يميها. المرة الماضية حكينا عن كيف تحولوا قصة كلاسيكية للعبة ممتعة. القصة المشهورة ليلى والذئب فيها كل إشي بتحتاجه عشان تعملوا لعبة خرافية. ليلى بتروح على الغابة عشان تلاقي جدتها، تقعد تسأل جدتها الأسئلة المعتادة: أنفك الكبير، تمك الكبير، سنانك كتار. حكينا عن آراء المطورين المختلفة عن أهمية القصة بس إشي تحطيه هو اللعبة بتحمل. جنى بتمزحي؟ أنا ما بلعب اللعبة إلا عشان القصة. أكيد سمعتوا عن مثلث الإنتاج الشهير صح؟ إذا لا عادي لأني ما سمعت عنه قبل كتاب. هو ببساطة مفهوم بيسمح لكم باختيار شغلتين من 3 شغلات، هم المال والوقت والجودة. بس مو هذا اللي بيهمنا هو مثلث الغرابة اللي هو بتكون من الشخصيات، الفعاليات والعوالم. بإمكانكم تطبقوا على وحدة منهم إنه تكون كتير غريبة. إذا طبقتوا على أكثر من وحدة الغرابة رح تخرب اللعبة. وانتوا بتكتبوا القصة رح تلاحظوا انه في 3 انواع من اللاعبين. النوع الأول اللي هن كتير مهتمين بالقصة بس وهي عم تصير. والله لطيف القصة، يلا وقت اللعب. النوع الثاني اللي مهتم بالقصة زيادة عن اللزوم وبده يتعمق في تفاصيل ولاقي عمق تانية وهيك اشي. عمق الأعماق هي شو؟ واو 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 واو. فاين هداك اللي على هداك. تمام، عشان هيك مات. اوكي تمام، اوكي لا تموت. اوكي تمام، خلص مات. اوكي. النوع الثالث اللي مش مهتمين بالقصة بالمرة وبضلوا يكبسوا على السكرين عشان يعملوا سكيب. ممل. يلا. اها. مين مهتم ممل. ليه بتعمل القصة طويلة اصلا؟ مين بده يحضر القصة؟ لا. لازم تفرقوا بين التشويق والمفاجأة. طبعا بهذا الوقت بيكون المشاهد هيك حالته: لا تموتي في قنبلة، لا تموتي في قنبلة. غبية لأنك هيها قنبلة، في قنبلة، في قنبلة، شو فيها شو. أسفين إن دعسنا عليكم يا نباتات، يا النملات كمان أسفين إن دعسنا عليكم يا نملات. هلا وقت قفل القصة وهي حرفيا نفس صعوبة بداية القصة. يبدو إنه اللي حكيته هلا أبدا ما كان مفهوم، وعشان أوضحه أكتر وقت الفلسفة مع شام رح أطرح لكم مثال. في لعبة نحن كتير بنحبها وهي ريد بول من أكتر الألعاب الممتعة، وكل مرة بنرجع نلعبها لأنها مربوطة عنا بقصة. شوفوا أحلى قصتهم مثلا. هذا بيخلي الكرة الحمراء تروح وتدافع عنهم، وشوفوا ما أحلى النهاية. هاي هي الفكرة من بداية القصة، تذكرة القصة. زمان كانت تذكرة اللعبة هي عبارة عن شاشة سوداء مكتوب عليها لقد موت. مع الزمن للأسف طورت وصار لازم يكون في نهاية. عشان هيك طفوا جشع اللاعبين للمزيد من الإثارة والحكي وهيك. فأحسن شيء
سكروا اللعبة لما تكونوا حاسين إنه اللاعب خلص ارتاح تمام اقتنع باللعبة. قديش لازم تكون مدة اللعبة؟ زمان كانت مدتها توصل 20 ساعة. وزمان زمان زمان كانت توصل ل40 ساعة. بس حاليا من 8 ساعات ل10 ساعات. وبإمكانكم تختموا اللعبة كاملة. بس عادي ما لازم تطبقوها، لأنه هذا الإشي ما بزبط على كل أنواع الألعاب، بس على الألعاب اللي بتكون طويلة وهيك فيها أدفنتشر وهاي الأشياء. أنا بحب أكون واضحة. صح، في شيء كتير مهم نسينا نحكي عنه، وهو العنوان. يعني تعلموا منه حدلقة، شرنقة، قوقعة، معلقة. لا بمزح، بس إنه هيك عناوين واضحة. يعني فورا بس تسمعوا قوقعة بتعرفوا إنها عن أم سحرية تنقذ بنتها الطائرة. شيء كتير واضح. لا بمزح، بس إنه لازم يكون العنوان شيء واضح بربط اللاعب أول ما يسمعه بتذكر القصة. كمان له أنواع. أول نوع العنوان الحرفي اللي بيكون مأخوذ من اسم اللاعب، اسم المكان، أو الفعاليات اللي معمولة بالجيم أو طريقة اللعبة. النوع الثاني العنوان الأكشن، ببين روح اللعبة. ببين روح اللعبة. روح اللعبة يعني مش شيء واضح، فيه شوية دراما وهيك، له علاقة بطبيعة اللعبة. النوع الثالث اللي هو العنوان اللعوب، بيخليكم تقدروا وتقيموا عبقرية الصانع زي هاف لايف أو جاست كوز. النوع الرابع عنوان البقرة البنفسجية. هدول العناوين اللي بيخلوك مش فاهم أي شيء، واللي بيدفعوك وبيستفزوك لأنك حابب تعرف اللعبة وتشوفوا شو هالاسم الغريب وشو اللي جواها، زي فار كراي أو ليتل بيج بلانت. Little Big Planet. Little Big Planet. يفضل تخلوا عناوينكم قصيرة واضحة وواصفة عشان بتكون أسهل للتذكر وصناعة شعار اللعبة. لما تلاقوا اسمكم الرائع وتكونوا متحمسين لتطبقوه تكتشفوا إنه موجود من قبل، فعشان هيك ابحثوا بحث سريع على جوجل عشان تتفادوا هاي المشكلة. بعد ما خلصنا ولقينا عنوان اللعبة، هلا لازم نلاقي الشخصيات وأسماء إلهم كمان، ولازم تعملوا اللاعب يحب الشخصية ويتعلق فيها ويفرق معه موتها، عشان إنه هذا خلص ما لازم أحكي شيء بعد هاي يفرق معه موتها خلص إنه. أكيد في منكم بتذكروا ليالي من الدموع قضيتموها لأنه لاعبكم المفضل أو البطل المفضل مات بلعبة أو بفيلم. لازم تخلوا اللاعب متعلق بهاي الشخصيات لهالدرجة، زي لما مات شويتشي أكاي. أنا بالنسبة لي نوت اسمه كتير غريب بس كتير كان حرام. تفرق كتابة قصص لألعاب الأطفال عن قصص لألعاب عادية. يعني واسألوا ناس مجربين. بس هذا ما بيعني إننا نستخديهم ونحط شيء مش ضابط عشان إنه أطفال وهيك. أغبياء عادي، شو بدنا فيهم؟ الأطفال مش أغبياء، أذكى مما تتوقعوا. مين اللي بيحكي؟ إحنا كتير كبار لأنه الأطفال أذكى مما بتتوقعوا. لكنني طفل بريء. كتابة القصص المرخصة، يعني أنتوا لما بدكم تستعملوا إشي أو شخصيات من مسلسل أو فيلم معروف لازم تكون معكم ترخيص. يعني لازم صاحب الكاركتر يعطيكم صلاحية وهو يكون موافق ويحط لك شروط ويضل معك لحد ما تخلص الجيم ويجربها ويشوف إذا فيها شروط زيادة مش عاجبته. آسفة. هيك نكون خلصنا هاي المرحلة وعرفنا كل شيء عن القصة. لا بمزح، مش كل شيء كتير. عشان هيك تابعونا بالحلقات الجاي، شغلوا جرس التنبيهات واعملوا اشتراك بالقناة، وشكرا لكم. إحنا ما بنقدر نغطي كل شيء عن كتابة القصص لأنه هذا عالم يعني أكبر من كبير. هوليوود مختصة بهاي الأشياء. إذا بدكم زوروهم، كتير سهلة الشغلة، زوروهم احكوا معهم بيفيدوكم شوي يعني مش كتير. إحنا بنفيدكم أكتر. بس هيك، سلام. لسه في لايك شير فولو انستغرام. لا تنسوا تتابعونا بإنستغرام واشتركوا بالقناة، شغلوا زر التنبيهات عشان كل أربعاء بننزل فيديو كتير نتعب عليه. وشيروا الفيديو مع كل الناس اللي بتعرفوهم بحياتكم. يعني روحوا على الواتساب ليست اعملوا سيلكت اول وبيكون تمام. وكتير بنكون سعيدين لنسمع آرائكم الحلوة. بس هيك، سلام سلام. سلام سلام سلام. ضل نحكي سلام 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 سلام. هلا وقت نقفز.